الدراري البنات، كاين بزاف ديال الشباب عندهم افكار بغاو يخرجوا حتى هما العالم المقاوله، تيصيفطوا ليا يوميا ولا كنتلاقى معاهم في الشارع: خويا راه باغي، عندي فكرة ديال المشروع، خاصني 3 المليون، خاصني 4 المليون، خاصني 5 المليون. الاخوان، انا ما يمكنش ندخل مع كلشي، ولكن عندي لك الحل. و please الا كنت كتعرف شي واحد من هاد الناس partager معاه. الاخ، اول حاجة دي دير، انا ما يمكنش ندخل مع 100 واحد، 1000 واحد، وبالتالي ولكن عندي لك الحل. انا ما عنديش ما نبقى ندوي بلا ما نعطيك الحل. غادي تمشي عند منصة الشباب اللي قريبه لداركم، تمشي عند منصة الشباب اللي تابعه l'INDH، اللي هي المبادرة الوطنية للتنمية البشريه، اللي هي ديال سيدنا. غادي تمشي عندهم تقول لهم السلام عليكم. غادي توقف عليهم غدا كاع من الاحسن، فين ما كنتي في كازا، كنتي في خميسات اللي مدينة صغيره، فين ما كنتي كاينه حاليا منصة الشباب. هاد غدا شنو غادي دير؟ مع الصباح غادي تمشي عندهم، السلام عليكم، توقف عليهم. هادي واحد. كما قلت لك، الخطوة الاولى هي غادي تمشي توقف عليهم، تقول لهم السلام عليكم، انا شاب سمعت منصة الشباب، شرحوا لي. غادي تلقى sûr كاين شي واحد في ال réception غادي يشرح لك كيفاش تستافد. هاد كل المبالغ تبقاو تقول لي الدراري عندي فكره، خاصني 3 المليون باش نبدا، 4 المليون. بالنسبة للمبادره الوطنية للتنمية البشرية راه لا شيء. خاصك تكون جاد وخاص تقاد المشروع ديالك، غادي assister وك، غادي يوجهوك، غادي تقاد l'étude ديال ال projet ديالك وغادي تجي تدفعها. وراه كاين ناس استافدوا من 10 المليون، ولا كنتو جوج الاشخاص استافدوا حتى من 20 مليون ولا كدا 20 مليون، ما بقيتش عاقل. المهم نفترضوا حنايا 20 مليون راه مزيان. نتوما جوج ديال الناس مفاهمين، ماشي غادي تمثلوا هذه التمثيلية هذه، لان الضرب انت وياه من بعد وتفرقوها. وانا كنتمنى نشوف هاد الشباب هادو تينجحوا، كيديروا شي حاجه. المهم الدراري، المشكل ديال الازمة ديال الفلوس ما كاينش في البلاد حاليا، انت ما عارفش. كاين ازمة ديال المعرفه، انت ما عارفش. اللي خاص تعرفوها الاخوان هو حنا في المغرب ولله الحمد البلاد ما كتعانيش من ما كايناش الفلوس. كاينه الفلوس، كاينه الفلوس كثيره، خاص يتوجه في الاتجاه الصحيح. اما الفلوس كاينه بوحده. كاين بزاف المبادرات، هذه مبادرة وحده، المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي دار سيدنا جلاله الملك محمد السادس. غادي تمشي منصة الشباب. شحال هادي كانوا كيعاونوا التعاونيات، دابا ولاو كيعاونوا الشباب باش يديروا شركاتهم، يديروا مشاريعهم. سير اخويا حتى انت استافد. راه في الاخر اللي كتلقى الناس اللي كيستافدوا لا علاقه، وبالعكس هما راه بغاو الناس اللي علاقة تستافد. راه ماذا بهم ان يبان لهم قصص نجاح، وهما تيفتخروا الا بانوا لهم قصص نجاح. ماشي هما اللي تيفتخروا، راه انت براسك تفتخر، انا نفتخر. راه بالعكس الا بان لنا الشباب ناجح. عقل شي شاب تيقول لي خويا انا عندي فكرة واعره، خصني 3 المليون، 3 المليون والو، ممكن يمولوا لك المشروع، سير توكل على الله. ها انت الاخ دابا عرفتي كيفاش تحل واحد المشكلة اللي هي كتمنع بزاف ديال الشباب انهم يبداو الافكار ديالهم ويبداو المشاريع ديالهم. كتلقى بزاف ديال الشباب حاصل، خصو 3 المليون، 4 المليون، 5، 7، 8، 10. ها انت دابا قلت لك الطريق الى روما منين غادي تدوز. غادي تمشي غدا ان شاء الله، غادي تقصد منصة الشباب في المدينة ديالكم، غادي تمشي تقصدها، السلام عليكم، بكل ادب واحترام، خويا الله يخليك، انا شاب من الشباب سمعت بهذه المبادرة الوطنية للتنمية البشريه، سمعت على منصة الشباب، باغي نعرف. اسمع، تعلم تسمع. السلام، باغي نعرف اخويا شنو هي هاد منصة الشباب. يشرحوا لك واحد جوج ثلاثة شنو هما اخويا البرامج اللي كتقدم هاد منصة الشباب، وكيفاش انا كشاب ممكن نستافد، واسمع اشنو غادي خصني باش غادي نستافد. وسير قاد ال dossier ديالك، قاد الامور ديالك، ورجع وتوكل على الله ودفع، وراه باذن الله غادي تيسر. راه ما تحتاجش الاخوان شي شريك على قبل الفلوس، تحتاج حتى شي ندوي فيها من بعد. لا احتاجتي شي شريك يكون شريك استراتيجي. يلا توكل على الله. الاخوان، غادي نقول واحد الملاحظة مهمة اللي قريت دابا des messages جاوني، وغادي نعاود ناكد عليها. في هذه البلاد هذه كاينه واحد الازمة ديال المعرفه، ما كاينش ازمة ديال الفلوس، ما كايناش الفلوس وحنا بلد فقير، لا الحمد لله ماشي حنا هما هادو. كاينه ازمة ديال المعرفه. دابا بزاف ديال الميساجات كيجيوني من ورا ما درت هاد الستوريات: اخويا الربا، الربا تمايا، اخويا ما تبقاش تدوي لنا في داكشي الربا. الله يرحم لكم الوالدين الشباب، عود سمع، عود سمع اكثر ما كدوي. هذاك راه ماشي قرض. كندوي لك على المبادرة الوطنية للتنمية البشريه، تنقول لك سير قصد منصة الشباب، ما تبقاش تدوي بزاف. هذاك ماشي قرض وماشي ربا، هذيك غادي يعطيوها لك لان الهدف ديال الدولة هو تنمي، هو التنمية البشريه، تنمي بنادم، développer بنادم، investir فيك. كتعطيها لك، كتعطيك دوك الفلوس، غادي تعطيهم لك. ويا ريت تكون راجل بهذا الشيء اللي بغيتي تسمع، ويا ريت تكون راجل وسير تخدم، الله يرضي عليك. لما سير تخدم، بركة ما تحل فمك تدوي بزاف.